انت عايش في البيت ده تمشي على مزاجي انا. اتلمي على النت بدل المجنون. يلا عليك انت بتمد ايدك عليا يا حيوان. انا حيوان يا بنت الكلب؟ أنا أخوك. ما أنت أصلك. أنا اللي خليتك بني آدم. أنا اللي خليتك تنضف كده. أوعي أنت كمان. نضفت مين يا حيوان؟ نضفت مين؟ ده كل حاجة في البيت ده بفلوسي. بفلوسي أنا. صوتك ده مسموع خالص. بيسو ده يموتها. حيوان يا نبيل. نبيل استني استني ما تتحركيش. انت هتفضلي قاعده مش هتخرجي بره البيت. هتقعدي هنا. كان يموتها في ايده. انا كنت بدافع عن معرفش انه ما كنتش اعرف ان الضربه هتموته. مات. مات وانا ما كنتش عايزه اموته. انا كنت بحب ابويا. بحب أبويا أوي. بعدين فجأة ما افتكرتش أي حاجة بعد كده من الصدمة. فاكرة أمي كانت عمالة تتكلم وأنا وأبوها كنا مخطوطين. ما كناش عارفين نعمل ايه. طب ليه ما بلغتوش؟ ده قتل خطأ. ما اعرفش كنت صغيرة قوي مكانش ليا قرار. امي اللي قررت تعمل كده. ما اعرفش عملت كده ليه. ودفنتوه في الجنينة.